بزاف ديال الناس كيحطوا لي دي كيسيون كو سوا سور انستغرام اللي كيبان لكم تماك في الجنب، فيسبوك ديالي او لا في لاشين يوتيوب. مالوغوزمون ما كنلقاش الوقت باش نجاوب الناس كاملين. كنجاوب شي وحدين، ما كرهتش نجاوبكم كلكم، اي فريمون جو سوي ديزولي للناس اللي ما كنجاوبش. سمحوا لي بزاف، سي بار مونك دو طون اي اوسي باسكو كاينين دي كيسيون كيتعاودوا بزاف. داكشي باش جي ديسيدي دو فير اليوم هاد الاف اكيو، باش نجاوب على لي كيسيون اللي كيتعاودوا بزاف و لي كيسيون لي بلوز انتريسانت. الوغ كوم دابيتود ما موجدتش لي كيسيون، كتبتهم في ورقه وغادي نحاول نجاوب عليهم دو مانيير سبونطاني وفري ستايل. غادي نجيب وحدايا حشيشه هنايا باش حتى تصور. يلا نبداو. بغيت نبدا الاي كوميرس ولكن خاف. الوغ هاد لا كيسيون سي لون دي كيسيون كو جو reçois لو بلوس و جو في تو ريبوندر كوم ان فرير. الوغ ملي كنشوف هاد السؤال، الجواب اللي كنبغي نعطي هو ما تخافش. تو سامبلومون ما تخافش. مي بون غادي نحاول نجاوب دو مانيير بلو ستركتوري. شوف، لا بروميير شوز اللي خصك دير في راسك هو ان العماره ما كتبناش في ضربه واحده. العماره كتبنى ايطاج باغ ايطاج، ياجوره بياجوره، كتبنى بشويه بشويه. دونك انت il faut pas voir داك لو بروجي comme un immeuble, il faut le voir comme des petites étapes. حاول دير واحد لو بلان sur ان موا 3 موا 6 موا. المهم عطي لراسك واحد لا دوري، غادي تقول في هاد لا دوري مثلا ديال 3 موا غادي ندير تيل رياليزاسيون تيل رياليزاسيون، غادي نصايب ان سيت، غادي نلقى ان برودوي، غادي نتيستي ان برودوي. الا ما نجحش داك لو برودوي غادي نعاود ان اوتر برودوي. ها البودجي اللي عندي، ها شحال جو سوي بري ا انفستير في هاد لو بروجي. دير ان انصامبل دو ريغل، داكشي كتبو في ورقه. باسكو ملي كتكون شي حاجه ما عارفاش ضروري كتخاف منها، بحال الناس اللي كيخافوا من الظلام. جو كوني بلان دو جون كيخافوا من الظلام باسكو كيدخل لشي بيت مظلامه فهمتي ما كيعرفهاش، دونك كيخاف لي يكون شي حاجه كيخاف. دونك جينيرالمون الناس كيخافوا من داكشي اللي ما كيعرفوش. انت كون تو ميتريز لو بروسيس، بحال تقول كتشعل الضو تو سامبلومون. كنحاول نعطيك دي زيماج مونطال بحال هكا باش تخيل داك لو بروجي. ايماجين لو بروجي بحال شي بيت مظلامه وانت كتشعل الضو تو سامبلومون باش يبان لك لو شومان. خصك اوسي دير لا ليست ديال الحوايج اللي خايف منهم. واش خايف من ليشيك؟ Dans ce cas, Anna, je te dirais non, ما تخافش من l'échec parce que l'échec fait partie de la réussite. أنا براسي j'ai échoué des dizaines de fois, j'ai réussi des dizaines de fois. شحال ما كتكثر les essais, شحال ما عندك des chances pour réussir. Comme je te le dis toujours, sur un site مثلا, plus tu as de visiteurs, plus tu as de chances de vendre. parce que دائما كاينه واحد لو طو دو كونفيرسيون ولا واحد لو طو دو ريوسيت. داك لو طو دو ريوسيت يقدر يكون 1%، يقدر يكون 2%، يقدر يكون 5%، ولكن كاين واحد لو طو. دونك انت شحال ما جربتي شحال ما تو دو شانس دو ريوسير. وسي خصك تعرف بان ليشيك راه ماشي شي حاجه حشومه. سي نورمال دو تومبي، سي نورمال دو سو رولوفي، هادي حاجه عاديه بزاف. يلا في الكولتور ديالتنا اللي ليشيك شي حاجه اللي خايبه وشي حاجه اللي كيحشموا منها الناس. مثلا في ميريكان كاين الناس اللي كيساليو قرايتهم، كيبداو شي خدمه ما كتعجبهمش ديك الخدمه وكيعاودوا يقراو. كتلقى دي جون دو 40 ans دو 45 ans دو 50 ans كيدخلوا لونيفرسيتي وكيبداو كيقراو شي حاجه اخرى اللي كتعجبهم. هنا في المغرب سي با انفيزاجابل فهمتي، ما يمكنش تدخل لشي انفي وتلقى واحد عنده 50 عام تما جالس، تلقاه تما كيضحكوا عليه الناس. يفو شونجي هاد لا مونتاليتي هادي وما تخافش من ليشيك. وخصك تعرف بان حياتك كلها وانت كتعلم، ودائما tu vas tomber tu vas te relever jusqu'à la fin. فوالا جيسبيغ نكون حيدت لك شويه ديك الخلعه. انا خدام سالاري وما عرفتش واش نخرج باش نخدم 100% في الاي كوميرس. هذه كتسول واحد كاميكاز بحالي، انا غادي نقول لك خرج بيان سور. باسكو انا درتها و جونكوراج لي جون باش يديروا هاد القضيه هادي. باسكو شوف، الا كتحط هاد لا كيسيون سي كو راك باغي تخرج من الخدمه ولكن كتسنى شي واحد غير يدفعك. اي tu veux pas prendre la responsabilité بوحدك، بغيتي تقول المهم راه فلان قالها لي ولا تسول شي واحد من لا فامي ديالك ولا. ولكن شوف، هاد لا كيسيون ما يمكن تسول حتى شي واحد. بيرسون نو بو بروندر لا ديسيزيون ا تا بلاص باسكو كيدخل فيها بزاف ديال لي فاريابل. يقدر يكون عندك كريديات، يقدر يكون عندك جو سي با دي بيرسون ا شارج. سي اون كيسيون اللي صعيب باش تجاوب عليها، ولكن انا جو تو دير ان تروك. انت غادي تعيش مره واحده. كاينه واحد الحاجه بيغ كو ليشيك، هو لو روغري.
اكفس حاجه هو يكون عندك دي روغري، توصل لواحد لاج ويوليو عندك لي روغري، كتقول تندم علاش ما درتش البيزنس ديالي، علاش ما درتش هادي، علاش ما درتش هادي، علاش ما درتش هادي. داكشي باش انا بيرسونيلمون جو طونكوراج ليدي اللي طاحت عليك سير ديرها، peu importe شنو غادي يوقع. De toutes les manières ما يمكنلكش تعرف شنو غادي يوقع par la suite. Tu peux réussir, tu peux échouer. شوف l'entrepreneuriat c'est quelque chose de risqué. Le risque كاين. Euh, mais tu risques aussi de t'amuser beaucoup. Parce que Anna, depuis que je suis entrepreneur, je m'amuse. Je ne fais que m'amuser. Je m'amuse dans le sens où في هاد الخدمة اللي كندير je m'amuse. ما عمري ما كندير شي خدمة اللي أنا ما كنكونش فيها مرتاح ou je ne m'amuse pas. Quand j'arrête de m'amuser في شي بيزنس كنحيد عليه داك البيزنس وكندير حاجة أخرى. خي المهم شحال كتربح هفاك؟ غير قول لنا بقى تبارطاجي معنا الأرقام ديالك باش نتموتيفاو. أنا هادي سي une question اللي كتضحكني et que je trouve complètement hors sujet. علاش؟ شوف je sais très bien que كاينين des gens في يوتيوب très connus qui partagent معاك les chiffres ديالهم وهذاك شغلهم et je respecte داكشي اللي كيديروا. Je n'ai aucun problème par rapport à ça. غير انا personnellement c'est une chose اللي ما بغيتش ندير. Pourquoi? Parce que ما بغيتكش تجي تسمعني في هاد لاشين parce que tu penses que je gagne X. لقاش شحال من واحد غادي يمشي يتفرج في واحد لاشين ديال الاي كوميرس ولا الدروب شيبينغ ولا ديال البيزنس جينيرالمون باسكو كيقول هذاك فلان كيربح اكس، دونك انا بغيت نكون بحالو. انا جو فير اوترومون، سي اون اوتر بوليتيك. بغيتك تجي تشوف هاد لاشين باسكو كاينين فيها دي انفورماسيون اوتيل بور توا، دي انفورماسيون اللي غادي يخليوك باش تزيد لقدام. جو بارطاج افيك توا لو سافوار. اوتر شوز انا جو تروف بيرسونيلمون كو داك لو فات دو تبع الناس في انستغرام وتشوف فلان فين سافر وفلان شنو كياكل وفلان اش من طوموبيل عنده، جو تروف سا مالسان. علاقاش داكشي كيديك لا ديبرسيون باسكو تو بونس كو فلان اللي كتبع في انستغرام هذيك هي الحياه ديالو النهار كامل، وبلي انت الحياه ديالك ما كتكونش بحال هكاك tu te dis ma vie est pourrie. شوف انا كي داير والناس كي دايرين et c'est quelque chose de malsain. La meilleure chose à faire c'est de te comparer à toi-même. هاد الشهر كنربح 10، الشهر الاخر بغيت نربح 15، الشهر الاخر بغيت نربح 20. compare-toi à toi-même que ce soit بالدرهم ولا بالدولار ولا en millions de dollars. tant que داكشي ça te procure du plaisir, tant que tu es heureux في داك le processus، هذيك هي احسن حاجه. شتي انا مثلا ملي كنوصل ان بلاطو، مثلا كنوصل ان بلاطو ديال لي ريفونو، كنبقى نطلع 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 كنوصل لواحد البلاطو، حيت كنكون في داك لو بلاطو جو سوي مالوغو. جو بريفير ديك لا بيريود فاش كنكون كنطلع من الزيرو كو ديك لا بيريود فاش كتكون في هذا البلاطو. هذيك سي لا بيغ بيريود اللي كندوز. دونك كسا سوا بوكو ولا بو البلاطو خايب. دابا انا جالس بعقلي كنصايب لا فيديو زعما كوم اون بيرسون ريسبكتابل، ويجيني واحد الميساج لواحد الوليد ما قال لي والو، لا فراز دير لي لا بوب لاشين، وصيفط لي اللين ديال لاشين يوتيوب ديالو انا نوريكم. لاشين ديالتو سميتها محمد إمالك. عافاك الدراري سيرو تابوناو لاشين ديالو بور لي فيغ بليزير. سي ان بوتي غارسون واقيلا واش عنده شي 8 طون ولا شي حاجه. جو بونس كيدير داكشي ديال ما كيضحك جو بونس. المهم انا نوريكم، انا نطلق لكم لو سون ديال البيرو باش تسمعوه. نتفرجوا في لا فيديو ديالو باسكو قصيره فيها 15 سكوند، نتفرجوا فيها اونصومبل، نافيشيها انا في الجنب نضحكوا شويه. سيدي قالت لك امي واش بغيتي الصوبه؟ قالت لك امي واش بغيتي الصوبه؟ قالت لك امي واش بغيتي الصوبه؟ الكورفا جبت ديال الكورفا في الكراج. وقالت لك امي واش بغيتي الصوب؟ انا والله شباب يكملوا معك في راسي اليوم عندنا حلقه جديده من ارك موت. دابا اللي كيضحكني طو ليستوار سي كو وصيفط لي ميساج، شفت لا فيديو ديالو قلت ليه تبارك الله عليك معلم، تحب يجاوبني ما جاوبنيش هو مشغول. يا ربي عرفتي راه لونغور دو جورني كيوصلوني دي ميساج بحال هكا. المهم ملي كتكون راشقه لي جو ريغول بارفوا ما كنديرش فيهم، مي لو ميساج ديال هاد الوليد عرفتي راه قتلني. سي مانيفيك. هادشي علاش كندير هاد الخدمه هادي، هادشي علاش كنصايب لي فيديو، هادشي علاش صايبت لاشين فوالا باسكو كتضحك.
شنو هما السكيلز اللي خصهم يكونوا عندي باش ننجح في الاي كوميرس؟ Alors, la question, on va dire, je vais très rapidement parce que c'est une question très simple. La première chose que tu connais, c'est la volonté. La deuxième chose, c'est que tu veux travailler dans le monde virtuel. Tu veux passer le temps devant un ordinateur, tu veux passer le temps à chercher des produits, et tu veux passer le monde. La troisième chose, c'est que tu veux apprendre les nouvelles technologies. Tu veux apprendre Photoshop, tu veux apprendre Premiere, شوف de toutes les manières غادي تكون غادي وكتعلم انا غادي وكنتعلم chaque jour كنتعلم شي حاجه جديده. Et c'est ce que j'aime في هذا البيزنس. Ne te mets pas des barrières. دخل البيزنس بدا تتعلم بشويه بشويه حتى تطلع البيزنس ديالك. ما كاينش عندك اون بريسيون ديال لو طون، ما كاينش اللي غادي يجي يقول لك لا من هنا شهر راه خصك تدخل اكس. لافونتاج كون تو انتربرونور انت هو اللي كتفيكسي لو ريتم ديالك. دونك ne te mets pas de barrière باش تبدا. بدا وبدا تتعلم. شحال البودجي اللي خصني باش نبدا؟ alors باش تبدا في الدروب شيبينغ غادي خصك ان بوتي بودجي كمان. انا جو ريكوموند مينيموم entre 300 حتى ل 500 دولار. علاش؟ parce que tu as besoin de faire des publicités، خصك تشري لابونمون شوبيفاي، خصك تخلص دي بوتيت شوز. الا ما كانش عندك هذا البودجي في الاول، النصيحه اللي نعطيك هي انك تمشي تخدم فريلانس. سير خدم فايفر، راه فايفر عطا الله الخدمه تماك. تجيب لك الترادكسيون، الا كان عندك مع الديزاين يمكن لك دير الديزاين، تبو كري دي سيت، تبو فيغ لا فوا اوف. فريمون كاين كلشي تماك. دخل الا عندك اون كومبيتونس ان بارتيكولي سير اكسبلوطيها تماك، جمع شويه الفلوس، بدا ان بروجي دروب شيبينغ، بدا تكبر، دوز للاي كوميرس وانت غادي وانت كتكبر. مي نو تو مي با واحد لا باغيير. ما تقولش انا ما عنديش اسي دارجون، راه 500 دولار تقريبا 5000 درهم يمكن لك تجمعها. tu vas l'investir, tu vas essayer، غادي دير لي تيست وغادي تبدا تكبر بوتي بوتي. انا خدام وما عنديش الوقت باش نخدم في الدروب شيبينغ. حتى هاد لا كيسيون انا بور مو سي اون كيسيون تري سامبل. كيما قلت لك في لا كيسيون بريسيدونت، سي اون كيسيون دورغانيزاسيون. انت هو لونتربرونور، c'est-à-dire انت هو الشاف ديال راسك. انت غادي تعطي لراسك واحد لوبجيكتيف. دي توا شاك جور غادي نخدم ساعه في النهار، شاك جور غادي نخدم ساعتين، ساعه ونص، نص ساعه، جو سي با. مي انت اللي كتحكم على راسك، وهذا هو لافونتاج ديال هاد الخدمه هادي. c'est-à-dire غتبقى تخدم بشويه. الا بدات كتعجبك ديك الخدمه راه دو توت لي مانيير غادي تلقى لها الوقت وغادي تولي كتخدم اونكور بلوس. شحال من واحد عنده دي باسون كيدوز فيهم دي زور باسكو كتعجبو ديك القضيه اللي كيدير. دونك نو تو دون با ديكسكوز. بدا هذيك الخدمه، الا عجباتك راه تو فا كونتينيو، الا ما عجباتك هاد الخدمه راه تو فا تروفي اوتر شوز. انا عندي دي جون كو جو كوتش في الاول كيدخلوا جوست بور ديكوفرير، افيك لو طون كيولي كيعجبهم داك البيزنس وكيوليو كيخدموا ليل ونهار. ما بغيتش نقول لك ليل ونهار، ما تخلعش، مي كتعجبهم، فهمتي؟ بوغ او سي ميم بلو ان ترافاي. وانا براسي ملي كنخدم في هاد البيزنس راه كنخدم بلوس دور كو d'autres personnes, mais je ne le considère pas comme un travail. Alors voilà, وصلنا لا fin de l'épisode. J'espère يكون عجبك، j'espère نكون جاوبت على certaines questions. إلا عجبك l'épisode like, subscribe باش يبقى يوصلوك لي نوفوتي. Si tu veux t'inscrire سانتا لي coaching et rejoindre la communauté, tu peux t'inscrire. راه كاين le lien لتحت في la description. À très bientôt. Ciao.